واش الاخوان، معاكم سينيور في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله الدراري، كما شفت في العنوان والصورة المصغره، غنصوروا لكم على الكانغ وواحد الشراكة اللي درناها مع واحد خونا يوتيوبر تا هو. المهم نوريكم في الفيديو الشروط وكيفاش تنضم. وما الدراري ما نطولش عليكم مقدمه بزاف، ما تنسوش واحد ال like وشي commentaire وشي abonné، ونتلاقاو مورا ال intro. Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. المهم الدراري، اول حاجة نوريها لكم اللي هي الكانغ، الشراكه درنا مع هولز، اللي هو انا وهولز بوس وتشي تا هو معانا. المهم هادو هما الدراري، انا نعمل لكم الصراط خفيف ظريف. هما. المهم الدراري، اول حاجه اللي هي الشروط، اللي هو ال level 100 الفوق. راه كيما كتشوفوا راه ها هو خونا ال level ديالو 93، ولكن ما ناكسبتيش تيوصل level 100 ومرحبا. حتى واحد ما قل من ال level 100، كلشي ال level 100 الفوق. ثاني حاجة الدراري، ثاني حاجة اللي هي تكون عندك 15 عام الفوق. العمر كيلعب دور كبير الدراري في اي كانغ، ضروري تكون عندك 15 عام باش تنضم معنا، 15 عام الفوق. ثالث حاجة الدراري اللي هي يكون عندك واحد من هاد السلاحات، اما RPG ولا AK ولا M4 ولا Uzi ولا يعني shotgun، يكون على الاقل جوج. ولا الا كان عندك هاد P90، M300، المهم هاد السلاح ال launcher مرحبا. المهم هذه هي الثالثة. ورابع حاجة الدراري اللي هي ضروري تكون عندك نمرة في واتساب باش تدخل معنا ال groupe د الكانغ، باش كانت اي حاجة ولا هادي تكون معلوم، فهمت؟ وان شاء الله راه قريبا نعلنو على الديسكورد ديال الكانغ. المهم ان شاء الله لا حتى شحال من واحد ما عندوش النمرة في واتساب، واخا زعما هادي 2026 وما بقى والو 2027، وبنادم باقي ما عندوش نمرة في واتساب، راه الهربة. ولكن ماشي مشكل، نحاولو نديرو ديسكورد. راه ديسكورد مقاد، غير باقي ما علمنا عليه وصافي. وش كيقولوا لا الشرط اللي مورا اللي هو ضروري تحترم التوقيت ديال ال fight والتوقيت ديال التجمعات ولا الاجتماعات. ملي ان شاء الله نقول لك، الا ما كانتش عندك نمره في واتساب غنصيفطها هنايا في الشات، صافي. نصيفطها في الشات الساعة والنهار، خاصك ضروري تكون، الا اذا كان عندك شي plan وكذا. سمحوا لي على الغبورات، كنخبر عليكم الدراري بزاف، والله الا مسامحه، سمحوا لي الدراري. والشرط اللي مورا الدراري اللي هو تكون اونلاين على الاقل ساعة في النهار. هادو اللي كيبان ليكم فينهم هاد، ما خاصنيش نشوف ديك واحد دي واحد بحال FBA، بحال طنجاوي، العتروس، ساسوكي، هادو ندوي معاهم باش لما كانوش يدخلوا بلا ما يكونوا معبرين الكانغ على والو الدراري، فهمت؟ صافي الدراري، هادو هما الاغلب الشروط اللي كاينين في الكانغ، وان شاء الله تكون هذه هي احسن كانغ في المغرب ان شاء الله. والطموح ديالنا كبار ان شاء الله، باغي نديرو شي حاجة للعربه. المهم الدراري هذا ما كان في هذا الفيديو. المهم الدراري نحاول ما نغبرش عليكم، نقدر نزيد ندير واحد جوج فيديوهات ونغبر عاوتاني، حيت عندي هاد العام الجهوي، العام كامل ما درت والو، باقي هاد الشهر الاخر باغي نزير راسي شوية الدراري. هذا ما كان، نحاول نزيدكم شي جوج فيديوهات وبركة. عندي الجهوي نهار 24 شهر 6، نتمنى تدعيو معايا ان شاء الله. ملي ندوز ونسالي الجهوي في ديك الساعة ارى برا الفيديوهات، ولا الله اعلم. اقسم بالله الصيفية الحرارة كتسافر البحوره، كتنسى العالم. المهم الدراري هذا ما كان في هذا الفيديو، وعيد مبارك سعيد سعيد باش متمنيتو، واخا تعطلت عليكم لكن مسامحه. دراري هذا ما كان، ما تنساوش واحد ال like وشي commentaire وشي abonné. يلا تهلاو. سالينا الكلام، bitch do right. انا وراسي 20 قدام، ضربانا اللام بكاسنا لباس، كنقلب ال rhymes وما باغي سال كنا في.